يا معافي. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا شافي يا كافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. يا سلام يا سلام كافي يا كافي يا معافي يا شافي. يا سلام يا سلام كافي يا كافي يا معافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا شافي يا كافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. يا سلام يا سلام كافي يا كافي معافي يا معافي يا شافي. يا سلام يا سلام كافي يا كافي يا معافي
أرحم الراحمين. يا شافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا شافي يا كافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي يا سلام يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. يا سلام يا سلام كافي يا كافي يا معافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا كافي يا معافي يا سلام. يا سلام يا كافي يا معافي
أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا شافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي يا سلام يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا كافي يا معافي يا سلام. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي
مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا شافي يا كافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي يا سلام يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. يا سلام يا سلام كافي يا كافي يا معافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا كافي يا معافي يا سلام. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا شافي يا كافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي
يا كافي يا معافي يا شافي. يا سلام يا سلام كافي يا كافي يا معافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مساني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا كافي يا معافي يا سلام. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا شافي يا كافي يا كافي يا معافي يا سلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سلام يا كافي يا معافي يا شافي. يا سلام يا سلام كافي يا كافي يا معافي يا شافي. يا سلام يا سلام كافي يا كافي يا معافي يا شافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. أني مساني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا كافي يا معافي يا سلام. يا سلام يا كافي يا معافي
أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا شافي يا كافي يا